السلام عليكم الدراري، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناة يوسف حيدوش. في هذا الفيديو هذا اللي راه واحد السكريبت اللي هربان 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 ديال بصح. هذا السكريبت هذا كيلعبوا به جميع ال YouTubers، كيلعبوا به وكل شيء ساكت وكل شيء مخبيه. فالاخوان السكريبت غنخلي لكم في اول تعليق لي سكريبت هربان، وانا كنتحمل المسؤولية، ما عليه لا ban لا حتى شي حاجه، مده طويلة هذه وانا كنلعب به. فتفرجوا الاخوان، شي حاجة اللي بزاف ديال بزاف ديال بزاف. سكريبت راه فابور، يعني ما تخلص حتى ريال وغادي تعيش اللحظة. كيف كتشوفوا معايا كاين غير الاحمر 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 الاحمر، ولكن غير ترفع ال aim واحد شوية الاحمر. حتى الناس اللي عندهم تليفونات ضعاف فيخدموا به. وبيس، خليكم مع الطريقة ديال التركيب ديال السكريبت. فالطريقه ديال التركيب ديال ال script ال headshot اللي كيف شفتوا في الفيديو، اول شيء غنحتاجو برنامج ZArchiver المعروف اللي كلشي كيخدم به، اللي هو هذا. غنكليكيو عليه، من بعد غنمشيو لل download، ومن بعد هذا هو السكريبت ديالنا اللي خدام به المدة ديال تقريبا مده طويلة هذه وانا كنخدم به. كنكليكيو ضغطه واحدة هكا وكنديرو استخراج هنا. الكود اللي هو 10K، كنديرو حسنا، كنجيو لهاد عطانا هاد الملف هذا، كنكليكيو عليه. من بعد كنديرو واحد الضغطه مطولة على هذا وكنديرو ليه قص اولا نسخ اللي بغيتو. انا كنفضل قص. من بعد كنرجعو، كنعاودو نرجعو، كنمشيو لل Android، كنمشيو لل data وكنديرو ليه هنايا نسخ في ال data. une fois كديرو نسخ ف كيتركب معكم السكريبت. واحد النصيحة اللي نبغي نقول لكم، هاد السكريبت هذا انا كنخدم به شخصيا مده طويلة هادي، ف ما تدخلوش معاه شي سكريبت اخر، حاولوا تخدموا به هو بوحدو. راه الا دخلتو معاه شي سكريبت اخر وتبانا فانا ما كنتحملش المسؤولية، لكن الا خدمتو به بوحدو فانا كنتحمل المسؤولية ديال هاد السكريبت هذا، لانني لعبت به تقريبا مده طويلة هادي. ال compte ديالي بخير وعلى خير، كيف كتشوفوا خدام به مزيان، وكنتمنى تدعمونا ب like واشتراك، وما تنساوش تصلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. و peace لكم الاخوان، الله يعاونكم.